احنا ما عندنا كلام كتير، الكلام كله قلناه في المتحركات برا واحنا خاشين مدني. انا داير ارسل رسائل صغيرة يا جماعة، رسائل قصيرة. سيد الوالي، سيد سعادة اللواء، الحضور جميعا، نحن كنا في المتحركات بنقول ماشيين مدني، خاشين الجزيرة. في ناس كانوا بيقولوا لنا وين يا مدني، بعيدة عليكم. داير اقول لهم حسن احنا جوا مدني، احنا جوا مدني، واقمنا شعيرة الجمعة في الجامع الكبير في مدني. ارسل رسالة للناس اللي كانوا بيستهزئوا بالمقاومة الشعبية ويقولوا بنلم لهم شفع صغار عشان يقاتلوا، اقول لهم لقيتوا شفع الصغار كيف؟ لقيتوا شفع الصغار كيف؟ الله اكبر. الناس اللي كانوا بيستهزئوا بالقوات المسلحة ويقولوا القوات المسلحة باعت الجزيرة، لقيتوا القوات المسلحة كيف؟ لقيتوا القوات المسلحة كيف؟ الناس اللي كانوا بيقولوا دايرين السلام ونتفاوض ومدني ترجع بالسلام، لقيتوا السلام كيف؟ رجعناكم شنو السلام؟ مدني رجعناه قنقر، بس قنقر كده، ترجع بقوة السلاح، بقوة الله سبحانه وتعالى. الناس اللي كانوا بيستهزئوا بينا ونحن بنقيف نقول للناس نمشي مدني والزحف الشعبي والصف خلف القوات المسلحة وكل القوة مدني جوا. ومرة مشينا رحلنا مسلحين بباصات عشان يمشوا يسلحوا، قالوا ده متحرك الباصات، لقيته متحرك الباصات كيف؟ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سنة و28 يوم دفنا في كل شبر شهيد، في كل شبر شهيد، في كل شبر جريح، شهداء القوات المسلحة والمقاومة الشعبية والحركات المسلحة والقوات المساندة والقوات وكل الناس اللي قاتلوا مع القوات المسلحة. في كل شبر عندنا جريح وعندنا شهيد وعندنا ألم وعندنا صراخ أم وعندنا بكاء طفل، لكن في لحظة واحدة ما فقدنا الثقة في الله عز وجل، ما فقدنا الثقة في الله عز وجل. سلاحنا كان إيماننا بالقوات المسلحة والشرفاء في هذا الوطن وقول الحق تبارك وتعالى: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ده كانت الثقة بتاعتنا، عشان كده ولا في لحظة، ولا في لحظة كنا نشك أن الله سينصر القوات المسلحة وانها حتخش المدني وحتحرر الجزيرة. ما كان عندنا شك ابدا ولا في لحظة واحدة. ومن هنا، من مدني، من الجزيرة، ونقول للناس نحن دخلنا مدني، قوات المسلحة حررت المدني وحررت الجزيرة. ومن هنا النقطة القادمة الجنينة بقوة الله، الجنينة جوا بقوة الله، الجنينة جوا بقوة الله، ونمشي نيالا. وقسما انا اقسمت بالله في سوق القضارف لما قلت نملة ما بتخش القضارف، وقلت بعد 10 يوم جحافل القوات المسلحة ماشية لمدني، اقسمت بالله ما ترجع لحد ما تخش مدني. احمد الله الذي ابر هذا القسم، احمد الله الذي ابر هذا القسم. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله من هذا المكان الطاهر، انا حي ولا ميت، ناس الحاضرين ديل حيين ولا ميتين، يقام هذا المشهد بالانتصار في الجنينة وفي نيالا وفي الضعين بقوة الله، بقوة الله. حيين نحن ولا ميتين، ربنا اصطفانا شهداء ولا بنقاتل، يقام هذا المحفل وتقام صلاة الجمعة في الجنينة وفي نيالا وفي الضعين وفي كل مكان إن شاء الله وبقوة الله عز وجل. رسالتي الأخيرة واختم كلامي: كان في ناس كتار بكاتلونا ما دعامة، ما لابسين كدمول، لابسين جلاليب وبناطلين، قاعدين وحسي قاعدين جوا مدني، قاعدين جوا الجزيرة. الاستخبارات العسكرية عارفاكم وجهاز المخابرات عارفكم ونحن عارفينكم. والله لو تشق الواطة وتبلعكم نسككم جوا الواطة، والله ما ترتاحوا أبدا، ما تشوفوا سكاتنا. نحن جينا حسي بنحتفل، هاي بنحتفل معاكم، لكن عارفين المتعاونين وعارفين محلاتهم. والله ننكتهم واحد واحد، واحد واحد. ده عهدنا للشهداء الدفناهم في السكة ونحن جايين، عاهدناهم ننظف البلد دي، أقسم بالله ننظفها من كل عميل. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.